طلعي فيه لك حقيرة، بدك تعملي اللي قلت لك يا، بدك تنفذيه بتمساكت، بدك تتجوزي كريم يعني رح تتجوزيه. وقف شوي، وقف. الشرطة كمشوا هلا لكريم. هلا بدك تروحي وتطلبي افادتك للشرطة، وبدك تقولي كل شيء قلت لك يا انا، فهمتني ولا لا؟ لا تعيط وتصرخ بوشها، بعد عنا. ما معنا وقت، امشي. إذا ما عملت اللي عم قلك عليه أنت رح تتحملي النتائج. ما عندي غير هالحل. حطي عقلك براسك واسمعيني. شبه ايدك؟ ولا شيء، حاولت تنتحر، جرحت ايدها ما صار شيء. الله يقطع عمرك. ضمدت لها اياها، جرح سطحي، خدش صغير. ما بكفيكي اللي عملتيه يعني، بدك تنتحري كمان؟ الله ياخذك ان شاء الله. ميسر لا تدعي عليها، بكفي لا تدعي. فاطمة بنتي مشان الله اسمعيني منيح، مصطفى قرر انه يمسحك من حياته، خلص انسيه، لازم تبلشي حياة جديدة. كل اللي عم يفكر فيه انه ينتقم منك هلا. اسكت، لا تحكي هيك. يا بنتي اذا عن جد انت بتحبيه لازم تقدمي له هالخدمة، لا تخليه يقتل ويتختخ بالحبوس. ها؟ واخوكي، ولك فكري باخوكي وبعيلته والناس اللي بتحكي عليكم. ها؟ احكي، سمعتي شو عم بيقول؟ ليكي كل اهل الضيعة واقفين هلا برا وبدهم يعرفوا شو صار معك، لقولهم قصة يتسلوا فيها لسنة لقدام. لكن اللي لازم تفهميه انه ما فيك تعيشي هون والعار لاحقك طول حياتك. لوين؟ لوين رايحة؟ البنت جنت. خير شو في؟ بعتتنا الست زاهدة لهون، هذا الجهاز تبع فاطمة. بعتتنا مخصوص لنقلها لفاطمة انه فسخوا الخطبة، وبتقلكم ابنها ما عاد بده يتزوج فاطمة. وهدول كمان الهدايا تبعكم بعتتهم معنا. برافو عليها والله، هي وجوزها امين كمان، وعلى ابنهم مصطفى الثاني. الجماعة ما قصروا، اصلا عيب عليهم اللي عم يعملوه معنا، نحن بشو هن بشو هلا. هاد بدل ما يجوا ويقفوا معها، اصلا بالناقص منهم، بالناقص منهم ومن خطبتهم، هيك قولي لهم. خدي هي غراضكم. هاتي لشوف يضربوا هنن وابنهم. اصلا نحن ما بيناسبونا هيك عالم. شلحي انت كمان، هاتي. ناس مثل هي ما بتستحي على حالها ولا بتذوق على دمها طبعا. شلحي المحبس من ايدك. اتركيه. شو بدك فيه؟ اصلا ما عاد يلزمك. رايحة اجيب لك باقي اغراضكم، نحن اللي بدنا نخلص منكم. الست زاهدة قالت ما بدها شيء منكم، بكفي انكم تبعتوا المحبس تبع ابنها. بالله؟ يلا انصرفي لكان. وانتو كمان يلا نقلعوا من هون، يلا. مراد ابنك عندي، قاعدين هو وابني عم يلعبوا مع بعض. خليه عندكم لكان. لا تبكي، بترجاكي فاطمة لا تبكي، لا تبكي. شفتي بعينك شو ساووا الجماعة؟ من هلا وطالع كل الناس رح تعمل معك هيك فاطمة. ما في قدامك غير حل واحد يا ست الحزن، تجوزي لا. شايف البحر شو كبير، كبر البحر بحبك، شايف السما شو بعيد، بعد السما بحبك، كبر البحر وبعد السما بحبك يا حبيبي حبيبي. الو، وينك يا حيان؟ قاعدين بقهوة المعلم عصمت. مصطفى عندك؟ ايه. لا تخليه ينتبه عليك، مسكوه للشب. ايه. اخذوه على المخفر، دير بالك على مصطفى. ماشي ماشي، فهمت عليك، نحن قاعدين هون، لا تاكل هم معلم. اصحك اسمع بالخبر، لهي. ماشي معلم. هذا ابي ما؟ لا هذا الرئيس اتصل لحتى يطمن عليك.